السلام عليكم ورحمة الله. حنا جبنا لكم هاد الدار complet. هنا عندنا كراج كبير، دار complet كتكون من ثلاثة ديال الطبقات، سفلي، première، deuxième، troisième. هنايا عندنا الكراج، هنا la façade ديال الدار ديال السفلي. عندنا هنا دخلة، l'entrée ديال الباب هو هذا كما كتشوفوا. اللهم بارك، فخامة، finition، دروج كاملين رخام، اللهم بارك. هذه الدخلة. دروج كامل مشى بحال هكا. هنا عندنا السفلي، السفلي اللي كتكون مع الدخلة كاين فيها الصالون اللي هو كبير كما كتشوفوا في الصورة. هنا السفلي، هنا عندنا صالون كبير كما كتشوفوا في الصورة، صالون كبير، بلاصة ديال la télévision. عندنا عاوتاني هاد الجلسة هنايا، عندنا هاد الجلسة هادي. دار مازال جديدة، مازال شي retouches بساط. عندنا هنا العود، اللهم بارك، خدمة نقية. هنا عندنا ال chambre الأول، عندنا ال chambre الأول، أرضية ديال الدار. هنا عندنا بيت ناس كبير. هنا كندويو غير على السفلي، اللهم بارك، العود شي خدمة نقية كما كنشوفو، خدمة نقية. وهنا عندنا الحمام ديال بيت ناس، الحمام اللي هو كبير. عندنا هذا ديال السفلي، السفلي اللي كتكون من جوج ديال البيوت، صالون، séjour وبيت ناس، الحمام ديالو. بالنسبة للسفلي هنا غتكون عندنا la cuisine ديالو، غتكون هنايا كاملة، غتمشي على الشكل ديال L. هنايا la cuisine ديال السفلي. هنا عندنا الحمام principal هو هذا. مازال شي retouches بساط. هنا حمام هذا، حمام ديال السفلي. صالون، اللهم بارك. هنا بالنسبة للسفلي. دابا غنطلعو لل premier étage، الطابق الأول. أو الدروج، اللهم بارك، finition، خدمة نقية. الدروج طالع كله رخام. هنا غندخلو لل premier étage. هنا كما كتشوفو، هنا الباب ديال الدخلة. finition، finition نقية تبارك الله. هنا عندنا ال chambre الأول، هنا ال premier étage، ال chambre الأول في البلاكار ديالو. هنا عندنا ال chambre الثاني، ال chambre الثاني. ال chambre الثاني هذا بالنسبة لل premier étage. finition نقية، اللهم بارك. هنا عندنا الصالون، هنا الصالون كما كتشوفوا في الصورة، هنا الصالون ديال ال premier étage، صالون كبير finition، اللهم بارك، خدمة نقية. هنا عندنا الصالون ديال الطابق الأول. هنا عندنا بيت نعاس، يعني الطابق الأول كيتكون من ثلاثة. هنا بيت نعاس كما كنشوفو في الصورة، اللهم بارك، finition روعة، خدمة نقية، خدمة ديال تنشاط. وعندنا هنا كاين عندنا الحمام في بيت نعاس. كما كتشوف في الصورة هذا بيت ناس كبير، اللهم بارك. هذا الطابق الأول بحالو الطابق الثاني بحالو الطابق الثالث. يعني هنا عندنا la cuisine اللي كاملة مخدومة عود نقي. هنا غيكون عندنا مازال غتركب عندنا هنا la hotte، وغيركب فران البوطة ديالو كامل غادي يركب هنا. هادي la cuisine ديالنا. la cuisine كبيرة كلها مخدومة بالعود، خدمة نقية. هنا عندنا هنا الحمام ال principal هو هذا الحمام. يعني كل طبقة كتكون من صالون وثلاثة ديال les chambres، كوزينة، جوج ديال الحماحة. هادي هي l'appartement ديالنا. حنا صورنا لكم غير ال premier étage، والدار فيها ثلاثة ديال الطبقات بحال ال premier، محتاجين باش نصورهم كاملين، بحال ال premier بحال ال deuxième بحال ال troisième. الدروج ديالنا. هادي هي l'appartement ديالنا كاملة. هنا الصالون.